والمخلوق قد تخافه ولا تحبه، وقد تحبه ولا تخاف، لكن من يحب ويخاف جميعا هو رب العالمين. العبادة يستحقها من يجب أن نحبه الحب الكامل، ومع حبنا له أن نخاف منه، فنكون جامعين بين محبتنا له وخوفنا منه. والمخلوق قد تخافه ولا تحبه، وقد تحبه ولا تخاف، لكن من يحب ويخاف جميعا هو رب العالمين. تحبه تعالى لعظيم نعمه عليك، أوجدك من العدم، رباك بالنعم، منحك السمع والبصر والفؤاد، هيأ لك وسخر لك ما في السماوات والأرض، الكل لأجلك. كلما تأملت نعمه عليك ازددت حبا له وتعلقا به، وفي نفس الوقت أنت تخافه فلا تشرك معه غيره، لعلمك أنه لا يرضى ذلك. ادعوني أستجب لكم. إذن فتخافه لعلمك باطلاعه عليك وإحاطته بك، وأنه يراك حين تقوم وتقلبك في الساجد.